تطوف ترحل والشطآن تنكرها لكن قيدك رغم الكذب منعتق. يا صوت عيسى وموسى والذين مضوا في العيس مهملة قد رابها النزق. يا إرث أحمد موروثا بلا منن تاهت به فلقا تسعى هنا العلق. كم حال أبوك كم حال أبوك وكم شنوا بمجلسهم فكاهة الحقد إن ضموا وإن فرقوا. وأنت أنت بعيد صابر جلد تجمع خطاك بلا نعل وقد سلقوا. أهديكم قصيدة للمعلم الأول رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله رب الناس والفلق من شر نفسي ومن هم ومن قلق. أعوذ بالذكر ما بالبينات بقي والمحكمات هدى مزهوة الألق. يا مشرع العز إني قد قذفت هوى من لي سواك إذا ما رجني فلقي. يا رب أنت حفي ما تعاورني طعم الأسى المر بالتبريح والحنق. أنت الولي إذا أمدائي اضطربت يا فالق النور للأكوان بالعلق. يا رب أرجوك لا أرجو الورى أبدا أنت الملاذ أنت الملاذ الذي ينجي من الملق. كلي إليك وكلي أنت مالكه فاكلأ مسيري حتى آخر الغمق. يا رب فضلك فضل لا كفاء له سوى اعترافي بالتقصير والنزق. إني فقير لما أنزلت يا مددي فمن علي بسر اللطف والغدق. يا رب صلي على المحبوب سيدنا محمد آية الأنوار والفلق. أبلغه منا سلاما عابقا أبدا واعذر صلاتي بدت في ثوبها الخلق. ما أعجز اللفظ في محراب سيدنا وأضيع الحرف إذ ينبو على الورق. خجل حروف شرود كلها وجل أن لها سبب في روضه العبق. محمد كان محمد كان كان الخلق في عدم كان النبي ولم ننشأ من العلق. لولا محمد ما جئنا.